السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، إن شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير. اليوم جبت لكم وصفة بما أنه رمضان على الأبواب. جبت لكم هذه التحلية تجمع بين حموضة الليمون وحلاوة البرتقال، مذاقها متوازن وشكلها يفتح النفس واقتصادية وما تشدش الوقت، ما فيهاش مكونات بزاف هايلة. تابعوا معايا الفيديو خطوة بخطوة باش نشوفوا الطريقة. هنا أول شي واش نحتاج حبوباتي عندي حبات التشينا، راح نعصرها بهذه الطريقة، نستخرج منها هذاك العصير تاعها. بالنسبة للتشينا تاعك تكون حبة شوي كبيرة باش دير لك 6 فيرين كيما راكم تشوفوا هنا حبوباتي. يعني هاد الكونتيتي دارت لي 6 كؤوس. هنا واش راح ندير حبوباتي بعد ما عصرت هذيك التشينا تاعي، راح نعاود نعصر حبة تاع قارص، يعني حبة تشينا كبيرة وحبة تاع قارص تعاودي عصريها من فوقها كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقة. يعني الوصفة تاع اليوم دارت لي حبة تشينا وحبة تاع قارص. هنا بعد ما استخرجت هذاك العصير نخلطو مع بعضها ونحطو هنايا. واش راح نضيفلو؟ راح نضيفلو كاس تاع حليب. بالنسبة للحليب أنا استعملت كانديا، انتي حبيبتي تقدري تستعملي أي حليب يتوفر عندك في الدار. هنا درت كاس حليب تاع كانديا، وعندي هنايا علبة فلون بذوق الليمون، تقدري تستعملي فلون بذوق الموز. يعني هنا حاولي ما تبعديش بزاف على الأذواق، وهنا الذوق يقعد اختياري. أنا مادام درتها ليمون حبيت ندير الفلون بذوق الليمون. ضفتلها هنا 2 مغارف كبار تاع نشا. هنا حبوبات نشا ما ضفتش بزاف باسكو الكريمة هذه ما تجيش شادة، راح تجي ليكيد كيما العيورت. هنا كيما راكم تشوفوا راح نضيف لها عندي هنا 2 مغارف كبار تاع سكر. يعني هذه التحلية تجي حامضة، ما تجيش حلوة بزاف، تجي حامضة تهب البنات. راح نحط الخليط تاعي على نار تكون قليلة مع التحريك المستمر، ما نغفلش عليه خلاص حتى يولي الخليط تاعي كريمي، يعني يكون شوية ماشي ما تخليش يشد روحو. الكريمة قلت لكم تجي ليكيد. هنا واش راح ندير؟ عندي كيس تاع فلان مع نص كاس تاع ما، وعندي هنا لاروم تاع البرتقال. كيما راكم تشوفوا حبوباتي، يعني هذا الخليط راح نديرو كتزيين في ليفرين، ما يجي بنين خلا البنات. يعني نقعد نحرك فيه حتى يذوب هذاك لاروم تاعي بيان، ما نخليش لاروم تاعي يقعد مكعبر في هذاك الخليط. نحاول نحركو مليح ونحطو على نار حتى يغلي. كي تشوفيه يغلى ونقص الحجم تاعو شويه، يعني نوعا ما نقص الحجم تاعو، واش راح ديري؟ راح ديريه كطبقه ولا في ليفرين. هنا انا استعملت هاد ليفرين، انتي حاببتي تستعملي ليفرين اللي توفروا عندك في البيت. هنا كيما راكم تشوفوا حطيتهم كطبقه، يعني حطيت طبقه صغيره فقط. هنا واش راح ندير؟ الخليط تاعي هذاك اللي فوق النار نقعد نحرك فيه حتى يولي الكريمه تاعي. قلت لكم الكريمه هذه ما تجيش ناشفه وما تجيش شاده، راح ميم تحطيها في فريجيدير ما راحش تجمد لك، يعني راح تقعد كيما الياغورت وانتي تاكلي فيها تلقايها ليكيد. يعني بنات هاد الكريمه تجي بزاف هايله، تجمع بين حموضه الليمون والبرتقال، تجي تهبل كيما راكم تشوفوا هنا. راح نديرها كطبقه من فوق هذيك الطبقه بهذه الطريقه، ونخلي فيد يعني مازالني نحط طبقات من فوقها. كيما راكم تشوفوا حبوباتي هنا الكريمه جاتني سوا يعني جاتني قد الليفيرين قد يعني ما ضاعتليش خلاص. هذه الكميه البنات، هذا الكيله دير لكم 6 كيسان، والكيسان هاد ليفيرين ماهمش كبار بزاف، صغيورين فقط. هنا واش راح ندير كطبقة أخيرة؟ عندي حبة بنان. أنا حبيت نضيف البنان عليه باسكو حبيت التحلية يكون فيها حاجة نوعا ما حاجة حلوة، باسكو درت التشينا والليم بزاف حبيت نكاسيها بالبنان. انتي حبيبتي استعملي الفاكهة اللي توفر عندك. أنا استعملت حبة بنان وحبة تشينا، قصيتهم ديموسو صغار بهذه الطريقة كيما راكم تشوفوا. من بعد واش راح نضيف لهم؟ بعد ما نقصهم حبوباتي راح نضيف لهم لاروم تاع البرتقال. علاه لاروم تاع البرتقال؟ باش يعطيهم هذاك اللون، باش التحلية تاعي تجي متناسقة. كما تعرفوني نحب ديما التناسق في التحليات، ما تجيش بعيدة بزاف الالوان على بعضها، ما تجيش باهية. كما راكم تشوفوا هنا حطيت شوية تاع لاروم فقط، ما تكثريش بزاف. من بعد هنا نضيف لهم شوية تاع سكر باش ما يجونيش الفواكه تاعي ديك صامتة. كيما راكم تشوفوا حبوباتي هنا راح نديرهم كطبقة أخيرة فوق التحلية تاعي بهذه الطريقة. هنايا راح نحاول نوزعهم بطريقة متساوية باش الخليط تاعي يشد، يعني يكفيني في كامل ليفيرين تاعي. هنا حبيبتي كيما راكم تشوفوا حبة بنان وحبة برتقال، يعني دارت لي 6 كيسان. بزاف هايلة البنات كيما راكم تشوفوا، يعني هاد التحلية رائعة بامتياز. بالنسبة للتزيين الأخير يقعد اختياري، حبيتي تخليها كيما هكا حبيبتي، حبيتي تضيفي لها هاد اللمسة. أنا حبيت نضيف لها كتزيين هاد لي ترونش تاع الليمون بهذه الطريقة. هذه تحليتنا لنهار اليوم.
وهكذا نكون وصلنا لنهاية الفيديو لنهار اليوم. كانت معكم تحلية منعشة وسهلة بالبرتقال والليمون، نتمنى إن شاء الله تكون نالت إعجابكم وتكون حاضرة في طاولة رمضان تاعكم. ما تنساوش حبوبات تدعموني بجيم وكومنتير شباب كيما نتوما. أنا ما عليا غير نقولكم اتهلاو في روحتكم، نلتقي في فيديو مقبل مع وصفة جديدة وأفكار جديدة إن شاء الله. سلام سلام.